طيب انتوا من ساعه ما شفتوني على الاكونت ده وما بطلعش اصلا اتكلم لا عن مشاكلي الشخصيه ولا مشاكلي العائليه، بس انا حاسه ان انا لازم افضفض قبل ما هيطق ايه اللي عرف. تمام كده؟ فانتوا مش غرب يعني، احكي لكم عادي. انا الكبيره في اخواتي، تمام؟ بابا بقى من وانا صغيره مربيني على كده، اللي يجي جنب اخواتي او يدوس لاخواتي على طرف انا ما بفكرش، ما بشغلش مخي، انا باكله بسناني على بهبشه، ما بفكرش. تمام؟ فاللي حصل ان من اسبوعين بالظبط اخويا اتصل بيا وعايش في شقه لوحده، اتصل بيا وقال لي الحقيني يا الاء، جاي من الشغل مهدود في امانه الله، دخلت البيت لقيت كل حاجه سليمه بس لوحدها، يعني كل حاجه كده، الشاشه ال جي اللي دافعين فيها دم قلبنا قد كده مرميه في حته، ودخلت المطبخ لقيت ان المواعين كلها متكسره، اللي اتكسر والحلل اتاخدت، تمام كده. فانا بقول له طب انت عملت اثبات حاله، طب انت عملت محضر، طب انت عارف مين اللي عمل كده؟ قام قال لي هو في غيره؟ ما انت عارفه جارنا النتن ده عصير عادي كنت بشربه بجنيه وربع وانا صغيره، طعمه وحش ومحدش يجيبه. ما علينا. قلت له طب انت هتعمل ايه دلوقتي؟ بقى هتسكت على كده؟ قام قال لي هسكت؟ انا مش، ما انا كلمتك اهو، انا عايزه اخد اجراء عشان كده كلمتك. قلت له انا مش هسكت خالص، اول حاجه نبلغ العائله الكريمه بالموضوع اللي حصل ده الاول، وبعد كده نلم ايدينا في ايدين بعض ونروح بقى ايه شركه الهلال الاحمر، تمام، والنجمه الذهبيه او بتاع المواعين ده، ونروح بقى ايه نشتري الحلل عشان نصلح ايه الحاجات اللي اتكسرت واللي اتسرقت والكلام ده. بعد كده بقى نشوف بقى ايه الحل بقى مع جارنا ده، نشوف بقى جارنا ده احنا هنعمل فيه ايه. ما كدبناش خبر، اسكت ما سكتش، قمت داخله على الفيسبوك جروب القريه والقرى المجاوره، قلت لهم يا جماعه احنا هنا جارنا النتن، انت بتطلع لي منين؟ لقينا جارنا النتن جاي سرق الحلل، واحنا محتاجين ان احنا نحط ايدينا في ايدين بعض كده نلم قرشين حلوين، عشان اتكلمنا مع شركه الهلال الاحمر نجمه الذهبيه، تمام، عشان ايه يجيبوا لنا الحلل اللي اتاخدت دي، تمام. فاحنا محتاجين نلم قرشين من بعض. نزلت البوست من هنا، جه تاني يوم لقيت البوست ممسوح منين ما اعرفش، جيت بسال قالوا لي اصل الادمن بتاع الجروب بتاع القرى المجاوره طلع قريب جارنا النتن كده، روح بالروح. فقام مسح البوست بقى. اسكت مش هسكت، انا طالعه بصور الفيديو اهو. والله انا من موقعي هذا انا شاكره جدا لشركه الهلال الاحمر والنجمه الذهبيه، علشان هم عملوا خطوه حلوه قوي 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 قوي. انت بتخش على ابلكيشن فودافون كاش، ماشي، حمل ابلكيشن فودافون ونزله، ماشي، وايه وخش على التبرعات، تمام، واختار بقى ايه شركه الهلال الاحمر والنجمه الذهبيه، واختار بقى ايه الاختيار الاولاني، تمام، انت فاهم انا بتكلم عن ايه. وايه بقى حط المبلغ بقى ايه اللي يعني ربنا يكرمك بيه، يعني بص لسه قابض من شويه، حط 100 200 ربنا يبارك ويزيد. الله بقول لك اخويا تمام كده، مش حد من الشارع يعني، الدنيا حاطه عليك على الاخر، حط 5 جنيه، 5 على 5 يا ابن عمار، نرجع له الشقه عروسه، ما ينفعش كده يا جماعه. على اب برضه هحط لك حاجات غير فودافون كاش لو انت مش عندك، عشان ايه الدنيا تتلم كده ايه ونلم القرشين الحلوين، وزي ما هو اخويا يبقى هو ابن عمك، يعني انا اخويا ابن عمي وانا وابن عمي على جارنا النتن. لا ده انت مصمم تمسح لي الفيديو بقى. قبل ما اقفل الفيديو ده حابه اوجه له رساله واقول له ابقى خلي الخوارزميات تنفعك، ماشي؟ شالوم.